الشيخ حسب الرسول، الشيخ احمد بلاع عنيه، والشيخ حسنات حسونه، كتب على المصهوبا، الشيخ عبد الرحمن بيع المطر في سماء، الشيخ محمد بن في جامعه الزقازيق في القاهره. نعم. يتمشى البراك يلبي غيب الله ولداته عايش عبد الرحمن عدد بس كان ولد البيت قال لي تمشي معي طنطا السيد احمد البدوي. يا سلام. قلت للجماعه اخواننا والله الشيخ عبد الرحمن برع قال يمشي معه طنطا، قال لي طوالي تمشي معه. شفت كيف ان قعدت 3 يوم شغلك ماشي. ضربنا للمصريين قدون ده جايكم الشيخ عبد الرحيم البرعي قال مصر المأمنة بها لله. عملوا بساط من شارع عبد الله الى غايه جوبة السيد احمد البدوي. يا سلام. الشيخ البرعي دخل لقى قدام الرسول صلى الله هو وقت كده في الحجر باقي مويه فتحت جاب القصيده ودخل فيها السيد احمد البدوي 5 دقائق. قال في الساعه الوسطى جنحنا نحضر في الوسطى مولانا الوسطى وفقنا نحضر الوسطى يا نهج الوسطى ولا اصحاب عبدك بسطه وماك بينشطه لما الغوم اصلا المشطه ابلغ للقشطه جوع وقرب لا رزق لا قشطه اوعاك الخطه هي الاماره بتجيب الحطه ارجع اقول حيطه دنيس تسلح له كل محطه بوليس النقطه حافظ السير البأوى النقطه الدائره النقطه شارع على صلاه النقطه كان ماشيين بالخرطه جندلين غايدين القرطه راعين الفرضه ولانها محلوك من ورطه قال الوهابي وعاك الغلطه بيجي على قانون السلطه امن بالبلطه وانفي الراس دميه وجلطه كتبنا الشنطه لزياره باريس وشنطه بدل من شنطه وادركنا يا ساكن طنطا وذبوا العالمين بدي العرب مرعب عجيبه. إذا المسلم وقع في محنة أو ضيق فدعا الله عز وجل ومن ثم دعا أحد الصالحين مثال الشيخ عبد القادر الكيلاني قدس الله سره أو غير ذلك من الصالحين، فهل هذا جائز أم لا؟ دار جدال بيننا حول هذا الموضوع، وذكر أحد الإخوة بأنه سمع بأذنه بأن إحدى الإذاعات ذكرت بأن المؤمن إذا وقع في ضيق يجب عليه أن يقول يا عبد القادر 3 مرات، ويقول يا ساكن بغداد، يا راعي الحمراء يبدو لي الشيخ عبد العزيز، وحينئذ يفرج كربه في هذه الحالة، أو يدعو أحد الرجال الصالحين دون ذكر الله. أفيدونا أفادكم الله وشكر الله لكم. الواجب على المسلم إذا وقع في ضيق وحاجة أن يضرع إلى الله سبحانه ويتوجه إليه جل وعلا ويسأله حاجته وكشف كربته، كما قال الله عز وجل أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. هو سبحانه يجيب المضطر، والقائل عز وجل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وهو قائل سبحانه ادعوني أستجيب لكم. فالواجب على المؤمن في هذه الحال أن يضطر أن يضع إلى الله وأن يفزع إليه سبحانه وتعالى وأن يسأله تفريج كربته وتيسير أمره. أما الفزع إلى عبد القادر أو إلى غيره من الناس هذا هو الشرك الأكبر، هذا شرك أكبر نعوذ بالله من ذلك. فلا يجوز أن يفزع الإنسان إلى عبد القادر أو إلى السيد البدوي أو إلى الحسين أو إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه أو إلى غيره من الناس، بل يجب الفزع إلى الله وحده. وهو القائل سبحانه فلا تدعوا مع الله أحدا. وهو القائل عز وجل ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. فهو جل وعلا الذي يجي المضطر ويكشف السوء ويجد على عباده سبحانه وتعالى، ولا ينبغي لأحد يغتر بما يفعله بعض الناس من الفزع إلى الشيخ عبد القادر أو إلى غيره، أو أنها تقضى حاجته في بعض الأحيان، هذا من باب الاستدراج، وقد يقضيها له بعض الجن يستدرجه بذلك حتى يوقعه في الشرك الأكبر دائما. فلا ينبغي للعاقل يغتر بكون حاجته قضيت لما دعا الشيخ عبد القادر أو غيره. قد تقضى الحاجة بأسباب قدرها الله سبحانه وتعالى صادفت وقت دعائه لعبد القادر، وتكون حاجة يستطيعها بعض شياطين الجن فيقضيها لك لأجل يستدرجك في الشرك ويوقعك في الشرك مرة أخرى. فالمقصود أن الواجب على المكلف أن يخلص لله عبادته وأن لا يدعو معه أحدا سبحانه وتعالى لا نبيا ولا غيره. وهو يقول جل وعلا إياك نعبد وإياك نستعين، ويقول سبحانه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء
ويقول عز وجل فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص. وبهذا تعلم أيها السائل أن هذا الذي قيل لك أمر باطل ومنكر من الشرك الأكبر، وأن الواجب على جميع المسلمين وعلى جميع المكلفين الإخلاص لله في العبادة، ولا يدعى أحد معه جل وعلا، لا ملك ولا نبي ولا صالح ولا غيرهم، بل لا يدعى إلا الله وحده سبحانه وتعالى. لكن الأحياء لا بأس أن تدعو الحي القادر يساعدك في شيء من الزكاة أو من غير، لا بأس تقول لأخيك الحاضر يا أخي ساعدني على إصلاح سيارتي أو على عمارة بيتي أو على قضاء الحاجة الفلانية، وهو حي حاضر يسمع كلامك، هذا لا بأس به، كما قال الله عز وجل في قصة موسى فاستغاثه الذي من شيعته على الذي عدوه. وكما هو معلوم بين المسلمين يتساعدون في أمور دنياهم وفي أمور دينهم، والله يقول سبحانه وتعاونوا على البر والتقوى، ويقول النبي صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. فالتعاون بين المسلمين فيما يقدرون عليه مشافهة أو من طريق الكتابة أو من طريق الهاتف تلفون أو من غيره من الطرق الحسية المعروفة لا بأس بهذا، هذا شيء معروف وجائز، لأنه طلب من المخلوق ما يقدر عليه، هو حي حاضر يسمع كلامه، أو تكاتبه في ذلك من المكاتبة أو من طريق الهاتف ونحو ذلك. أما دعاء الأموات أو دعاء الغائبين من الملائكة والجن أو دعاء الأصنام والأشجار هذا شرك أكبر، نسأل الله العافية والسلامة. وهذا دين المشركين الأولين، دين أبي جهل وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة وأبي لهب ونحوهم، هذا دينهم، فيعبدون الأنبياء والأولياء ويستغيثون بهم وينذرون لهم ويذبحون لهم، فكفرهم الله بهذا، وقاتلهم نبيه محمد عليه الصلاة والسلام حتى أسلم من أسلم منهم، وحتى ظهر دين الله عز وجل. فالواجب على كل مكلف أن يخص ربه بالعبادة أينما كان، وأن يفزع إليه في جميع الشؤون وجميع الحاجات وجميع الكربات دون كل ما سواه سبحانه وتعالى. ولكن مثل ما تقدم لا بأس أن تستعين بأخيك الحاضر الحي، تستعين به في مزرعتك، تحط عمال في مزرعتك تستعين بهم في شؤونك، تستعين بأبيك في حاجة في أخيك وهم أحياء يسمعون كلامك، أو بالمكاتبة أو بالبرقية أو بالهاتف أو بالتلكس، هذه أمور عادية غير داخلة في الشرك إذا صارت في أمور يقدر عليها المستعان به. فأما دعاء الأموات كالشيخ عبد القادر أو الشيخ البدوي أو الحسين أو الشيخ علي رضي الله عنه أو الأنبياء أو غيرهم من الصالحين هذا لا يجوز، هذا الشرك الأكبر. وهكذا دعاء الجن أو دعاء الملائكة أو دعاء الأصنام والأشجار والأحجار هذا هو الشرك الأكبر، هذا دين أهل الشرك، هذا الدين اللي بعث الله الرسل بإنكاره والتحذير منه عليهم الصلاة والسلام. نعم. الصلاة والسلام. جزاكم الله خيرا.